Donc جينا الامم المتحده. قال لك انا عارف. السلام عليكم. حنا جينا كيف كيجي ترامب ديال العمارة ديالو، وهنا كيبات فاش كيجي نيويورك، ولادو la même chose. هذه عمارة ديال النيت، عنده يمكن الله اعلم، الله اعلم، على حسب لقينا واحد السيد des étages réservés ليه ومبلوكي في واحد الحد. Donc هذه هي العمارة ديالو، الناس راه كيتصور، معروف هذا ترامب تاور. تبارك الله، دايرين les barrières تما على l'hôtel ديالو، الوحيد اللي دايرين les barrières. يعني كاين des hôtels واحد اخرين. هذا بات l'hôtel tower تيجيو الامراء، هذا اللي هنا وهذا اللي هنايا، وهذا l'hôtel هذا كذلك تاهو. هادو كيجيو له les richards في العالم، كيجيو لهاد البلاصة هادي. وهادي خلاص لوي فيتون. مرحبا بينا في الدار ديال ترامب. Donc بالنسبة لل public عندهم الزيارة من 8 الصباح حتى ل 10 الليل. Donc هادي هي l'entrée، كاين كافي هنايا. ها هنا خصنا نحطو ال bagage، ياك؟ شنو قلتي؟ انت مقسوم تشوف ال bagage. اجي تشوف، اجي شوف هنا الناس الانيبا، صحتكم وراحتكم. تخلعونا. انت لا، هذا ماشي واحد القرن، هذا الحيوان اللي حدا ما شنو هذا السي محمد؟ شنو الحيوان هذا؟ هذا شنو الحيوان؟ واحد القرن هذا. ولا دابا واحد القرن، ولا بغيتي تقول بزاف ديال واحد القرن، بقيتي بزاف، شنو تقول المجمع ديال واحد القرن؟ ارقام القرن. شتي الفيل، فيال عرفناها، ولكن واحد القرن شنو هو الجمع ديالو؟ يلا جاوبوا المشتهرين. Donc هاد الدروج هادو كانت شهر واحد اللقطة شهيرة ديالو في الانتخابات ديال 2015. من تما كان هبط، كان دار واحد اعلان ديال الترشح ديالو من هاد البلاصة هادي، كان هابط معروفة، وكان هذا شلال كان فيه الماء، دابا مبقاش الماء نشف. ودابا غادي ندخلو لاشهر مركز ديال ابل، المحل ديال ابل اللي تحت الارض. وهذا المحل هذا ما فيهش باب، 24 في 24، ما كيسدش كاع، صباح وليل، وفيه اكثر من 300 ouvrier، وفيه حتى البوليس لداخل. Donc صحاب الايفون 17 راه حنا خرج عندنا 1000 ايفون 20 نجيبو لكم. Donc شوفوا شنو كاين الجديد. راه اول البارح كان من الفريق ديال المنتخب الوطني جا شرا هنايا طابلات. فاش كتشري شي حاجة وكتعجبك، donc شنو كيدير؟ ما كاين هنا لا caisse لا والو، هاد الخدامة كاملين تتشوفوا تبوينتي على واحد بحال هاد الديكور هكا، تتبوينتي عليه، تجي النوبة ديالك، تتقاد معاك المساء، تجبد واحد التليفون وتتخلص. Donc هذا هو ال système ديالهم باش تاخذوا فكرة وناخذوا فكرة كاملة. ودابا خدينا ال chargeur ديالنا من passage ديال الخمليش ديال ابل. تحية الدراري ديال passage خمليس مكناس. المهم هادشي، انا السؤال اللي كيتطرح ليه هو كيفاش تيديروا ال ménage؟ قال لك 24 على 24. Donc باينه تدو شي machine هما ال client خدام. En face ال Apple كاين هاد l'hôtel هذا بلازا، معروف، اشهر اوتيل كاين في نيويورك. هذا راه مشهور على ديال ترامب، حكم حنا بعدا المغاربة عندنا علاقة خاصة معاه، يعني كان الملك الراحل الحسن الثاني كان كيجي ديما يقضي الوقت ديالو فاش كان كيجي نيويورك. كان عزيز عليه هاد l'hôtel هذا بزاف، كان كيجي لهنايا وكيجيو ليه بعض الامراء والملوك، كيجيو لهنايا لهاد l'hôtel هذا في بلازا نيويورك. Les suites هنا دابا ولاو فيها les suites بزاف، والثمن د الليلة كتبدا من 4 المليون وانت طالع. الله محسوب نقول شنو اكثر بزاف. دايرين شادينو دابا، ما عرفت علاش. عشان في كاين واحد كاين البوليس هنايا ودايرين les barrières، ما عرفتش واش كاين l'accès ولا ما كاينش، ون tenter. صحابنا الارجنتين ها هما، الجزائريين ها هما، السنغاليين ها هما، les Français راه هما، الامم المتحدة هذه وصافي. السلام عليكم. Donc اللي عاقل، كنت درت فطور على بيروت، ليالي بيروت جات في استوريا. كاين ال resto، نص ال resto يعني هما النيت ديال l'event هادي ديال الشاورما، كيديروا الاكل السوري، صراحة حاجة top واعره، donc ننصحكم بها. هاد les deux choix en face طنجاوي، هذا هو ال repère.